الله، بسم الله ما شاء الله. اخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم الاخوان. اليوم كنتواجدوا بقصبة تادله، تشوفوا معنا بقيرات الكينات. انتم الاخوان كاين مقر مليح اليوم. وشحال اخويا هادو؟ شحال هادي؟ سير على الله، سير سير سير. بقرات ملاحات حتى هما، ما عندي ما نقول، بقر ديال النفس. انتم الاخوان كاين المليح. تابعوا معنا الاخوان الفيديو الى النهايه، غتشوفوا معنا بقرات ملاحات، فيديو خاص بالبقره الوالدة والدافع. اليوم قصبة تادله، داخلين بقرات زينات الاخوان كما كتشوفوا. هذه راه دافعه ونشوفوا معكم الاخرين. مرحبا بالجميع. عاوتاني تادله مليحه، جموع صغير، دافعه عامرة بالبلجيكي. مليحة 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 مليحة، مو مليحه، بقرة مليحه، ما عندي ما نقول انا. ماشي هذيك. على ميلاد، على ميلاد ومولاها قال لي كان راس سوق الخوت. كاينه جوج بقرات ملاحات اليوم. هذه راه مليحه، ما عندي ما نقول. 3,500,000 فرانك، 3,700,000. هذه المشري ديالها باش مشري. ندوز معكم الاخرى. هاي يا سبحان الله. انا شوف 4 ملايين وهذا. مليحة. شحال سعيد؟ 4 ملايين ونص. 4.5. عندها عجل بلجيكي مليحة، عندي ما نقول. مليح داك الشيء من عضو هذا. مليحة تبارك الله ما شاء الله، بقرة مليحة، عندها عجل blanc bleu beige بلجيكي ديال الفخاد، بلجيكي مليح، عجل عجل عجل. عاطين فيها 4.5، 4.5 سعيد اللي معطية 4,500,000 فرانك، 4,500,000 فرانك. هذه الإخوان جموع صغير، بقرة مليحة. ديالك هي السي مصطفى هذه 760,000، 4,040,000، 38,000 درهم. عندها عجل بلجيكي ستاتية مليحة. سي أحمد ها الإخوان 760، 760,000 اللي عاطينا، 38,000 درهم. راس السوق الإخوان، مباشرة من قصبة تادلة، بقرات ملاحات، ما عندي ما نقول. اليوم داخل البقر مليح. هانتوما الإخوان بقر ديال 30 وما يزيد. هذه تبارك الله راه بقرة مليحة. الله الله عليك تادلة. عجبوني البقرات، ما سخيش نحيد الكاميرا من فوق. ها الفرق هنا راس السوق الاخوان، قصبة تادلة دافع لنا المليح اليوم. سعيد اش ثابت في هذه؟ معقول تراك راجل مزيان. والله ما نكذب عليك، والله 4.5. 4.5 اللي عاطينا، والاخرى 760. 760 بغينا فيها هي 4. 4. 4 هذه والله ما بغينا نتخلصوا 60، عاطين بغينا 4، هذه راه 4.5. انتم الاخوان كتسمعوا سي سعيد راه جارنا وحبيبنا، حنا بغينا يبيع ولا ما باعش وعجبو شي حبيبه البقرات هادو، راه كاين الصفا وكاين المليح. ما يتذكرش لا المليح. البقر ديال الحليب ما ديما نقولوا عندهم جوج عجوله بلجيكيين. مرحبا بالجميع. انتم الاخوان قصبة تادلة. يا لا ديو شوف. ها الاخرى على لكم، ها البقر المليحه الاخوان، هذه راه عندها عجله بلجيكيه، عندها عجله بلجيكيه ديالك ديال طويس. والخميس وشحال عطاوك الخميس؟ تلاقى الخميس. ها هما، ها الكريم ديال السوق، ها هو، ها واحد ها الاخر. خميس شحال عطاوك؟ شحال عطاوك؟ والخميس 710 اللي عطونا في البقرة وعطونا 615. جملة شحال عطاوك؟ 615. 615,000. 30,750 درهم. بقرة زينة ما نقول. تاع الجلسة تاع الجلسة هي مليحة تبارك الله ما شاء الله. كاين ما يتشافى الاخوان اليوم قصبة تادلة. المحيلبات مزيانين، المحيلبات مزيانين، اللهم بارك. ربيعة هذه دافعه. شحال عطاوك في هذه؟ شحال اللي ثابته؟ انت شحال ثابتة عندك؟ شحال؟ 540000، 27000 درهم، 27000 اللي عاطينو بكره دافعه. ايوا الله يسهل ليه، تا هو مسكين ضارب تماره، ما يبيع تيبغي. بقرة مليحه، ما عندي ما نقول الاخوان، بقرة مليحه عندها الدوح زين، مازال تزيد واحد 15 يوم ولا 20 يوم. هذا شو راه دافعه. اش دايرة في السن؟ جامعه جموع صغير. اللهم بارك، بقرة مليحة هذه، ما عندي ما نقول الاخوان. مرحبا، كما كتشوفوا كنوريكم الاخوان ال plan. انا كنحاول المتابعين ديالنا يستافدوا معنا. حمقوني الخوت هاد البقرات هادو، ما خلاوش ليا العقل. حيد من قدامي، حيد حيد حيد. انا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، معينا بقرات مليحات عندنا عجوله بلجيكيه الاخوان، راس السوق. عندهم الاخوان هذه عندها عجل بلجيكي، عجل ديال الفليك مليح، والاخرى هي عندها عجل بلجيكي. بقرة الاخوان اصيلي، بقرة ديال الحليب. تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله ما شاء الله، بقرات مليحات. وحده كيطلبوا فيها 4 الملايين، وحده كيطلبوا فيها 4 و700، عطاو هذه 4 ونص، وهذيك عطاو 300، 3 الملايين و160 الف ريال، 38 الف درهم اللي عاطين في هذيك الملايين مولات العجل الصغير. وين هذه مولات هذا العجل هذا ولدها، عجل مليح، بقرة مليحة. وقفات الاخوان في 4 ونص، وهي غادية راجعه. اللي بغى الاخوان هاد البقرة هادي اتصل بيا، مرحبا، موجودة بضواحي الفقيه بن صالح، جموع صغير، حليب مع عند داكروش، بقرة مليحة والعجل زروره. وبها الاخوان كان اليوم معكم الفيديو ديالنا اليوم بقصبة تادلة. شكرا جزيلا لجميع متابعي قناة سفيانيات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخوان هذه مولات هذا العجل هذا ولدها، عجل مليح، بقرة مليحة. وقفات الاخوان في 4 ونص، وهي غادية راجعه. اللي بغى الاخوان هاد البقرة هادي اتصل بيا، مرحبا، موجودة بضواحي الفقيه بن صالح، جموع صغير، حليب مع عند داكروش، بقرة مليحة والعجل زروره. بها الاخوان كان اليوم معكم الفيديو ديالنا اليوم بقصبة تادلة. شكرا جزيلا لجميع متابعي قناة سفيانيات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وقفات الاخوان في 4 ونص.